إيه طب شيل الكاميرا هلا. طب بس ايوه ايوه. هون شوي بس اشهد وزنك. ايش بدك وزني؟ بس سؤال، يعني في تحدي ونحن طب صلى على النبي. سلام اصدقائي، معكم يحيى من قناة ملوك يحيى، ورجعت لكم فيديو جديد. اصدقائي المشترك بالقناة يشترك وفعل زر الجرس مشان يصلكم كل شيء جديد. احبائكم. okay يا جماعة، اليوم الفيديو عايش بحكي مثل ما شفتوا بالعنوان. يا جماعة اليوم مرام جابت لي فيديوهات لو خيروك، راح تخيرني كثير شغلات يا جماعة، بربي الخيارات كثير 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 صعبة، يعني ما بعرف يا جماعة، عن جد خيارات كثير صعبة، الله يعيني بس ما اروح على المشفى. okay يا جماعة، عن جد كثير كثير متحمس، خلينا نشوف الخيارات، عن جد كثير كثير متحمس، احبكم، let's go. okay يا جماعة، خلينا نشوف اول مقطع لمرام. أول لو خيروك معنا يا جماعة تحدي كتير عظيم صراحة. لو خيروك يحيى إنه تحط مكياج قدام الكاميرا ولا بتلبس فستان قدام الكاميرا؟ يلا اختار. حط مكياج قدام الكاميرا او البس فستان جنب الكاميرا؟ لا خلينا نحط مكياج يا جماعة، خلينا نروح نشوف. okay يا جماعة، انا قررت احط هاي الحمرة، هي ما حددت شو، بس يلا ايش نسوي؟ يا على الخجلة. شو حلو حبيبي، شو حلو هالقمر. من تحت. okay تمام هيك، تمام، فضحتينا بربي فضحتينا. okay يا جماعة، خلينا نروح على خيار رقم 2. تاني لو خيروك. تاني لو خيروك. يحيى، لو خيروك انه تروح لواحد من رفقاتك تحكي له انه انا معجب فيك، يعني gay، او بتروح للتعليقات قناتك وتختار اي يعني تعليق عشوائي بتروح. okay يا جماعة، راح اختار اروح عند رفيق وقال له انا بحبك ومعجب فيك، بس طبعا يا جماعة لا اتاخر وقت، راح اتصل فيه مكالمة ونشوف ردة فعله. عن جد يا جماعة ماني متفق معه، راح اتصل فيه مكالمة ونشوف ردة فعله قدام. okay يا جماعة، راح اتصل فيه. ما برد. الو. يحيى. مرحبا. هلا روحي. بتعرف بدي اقول لك شغله. شو شو صاير معك ليش؟ علي صوتك شوي ما بسمعك. بقول لك ايش في ليش شو صاير معك؟ اخ بتعرف انا بدي اعترف لك بشغله، صار لي زمان معجب فيك. شلون يعني معجب فيني؟ يعني هيك حبك، صار لي زمان هيك، يعني هيك بدي اقول لك انه انا بحبك ومعجب فيك، بس هيك خجلت ما بقول لك. يعني حب كشلون يعني كيف اخوية؟ حب كصداقة، انا انطحطح كأخ، كأخ كصداقة. مالي حبيبتك؟ حسبت حب غير شيء يا قلبي. كأخ، كأخ صداقة. ايه بس هيك وانا كمان بموت في حبك. ترى انا عم صور هلا على اليوتيوب، ها انت هلا على الكاميرا. ايوه معلش يلا بس روح. يعني انا عم تسمعك. ايه عادي. ايه okay يلا بس بخلص بحكي معك، بخلص التصوير بحكي معك. ماشي. سلام. okay يا جماعة، اتصلت فيه يعني ما قدرت اطلع والجو تاخر هلا يا جماعة، ما عرفت هيك صار وجهي من الاضاءة، ما تغير شو وجهي. okay يا جماعة، خلينا نروح على خيار رقم 3. okay يا جماعة، خلينا نروح على لو خيروك اللي بعده. لو خيروك يحيى تنزع قميصك قدام الكاميرا، ايوه، ولا تشرب قارورة مي، قنينة مي كبيرة كلها لازم لازم تشربها كلها قدام الكاميرا. يا جماعة اشلح قميص قدام الكاميرا واشرب مي. okay بشلح قميصي بس ما بعرف اسوي ثواني. okay ليه بس قميص يعني ما بأثر ما بأثر ما بأثر. شاي هاي شلحت قميص بس بدي الشاشة. okay هاي شلحت قميص. اوب اوب اوب. ليكو ليكو ليكو، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. okay خلينا نروح على خيار اللي بعده. okay يا جماعة، خلينا نروح على الخيار اللي بعده. خيروك تسأل حدا بالشارع عن عمره أو تسأل حدا بالشارع عن وزنه. لو خيروني اسال حدا عن عمره او عن وزنه. okay خلينا نجرب اثنيناتنا يا جماعة، متحمس ليش صار لي زمان ما بصور بالشارع. خلينا نروح على السريع، خلينا نروح. okay يا جماعة، انا قلت التحدي نكفي شخصين، راح اسال واحد على وزنه وواحد قد الساعة. ما بعرف عن جد انه خيار كثير صعب، بس خلينا نروح نشوف. لا تصورنا. السلام عليكم. شو عمي؟ بس لا بصور، بس صورني. لا بصور، بس صورني. بس بعد اذنك، بس بعد اذنك، بس بعد اذنك، بس دقيقة. بس صورني، في شغله، في شغله عليك. بس دقيقة يا شباب. بس دقيقة. مقطع عادي يعني على اليوتيوب. ايش في ابن عمي؟ بس صورنا بس لا بصور. في نحن مقطع على اليوتيوب في عالم تخاف. يا طب شيل الكاميرا هلا. بس ايوه ايوه ايوه. طفي الكاميرا. بس سؤالي يعني في تحدي ونحن خليه لا لا تعيطوا من انتم. لا هي طفي الكاميرا. okay يا جماعة خلينا نروح على خيار رقم 3. لو خيروك يحيى، لو خيروك يحيى تاكل ملعقة ملح كاملة، يعني صغيرة مو مشكلة، أو بتطلع برا وبتاخد حدا بالعشواء يعني ما بتعرفه. يا جماعة لما بصور أنا بالليل بأجواء بدي آكل، ما في حدا بالشارع، الدنيا حظر بقى. خلينا ناكل معلقة ملح ونرجع. okay يا جماعة جبت الملح بس ما كترت المعلقة، شوفوا خليت focus focus focus. okay يا جماعة الملح focus اثنين الملح، شفتوا يا جماعة؟ focus الو. okay ايش اسوي هلا؟ انا بدي اكل ملح. okay خليك جاي يا جريم كلها بروح كبه على السريع. okay بسم الله. أنا عارفة إنك رح تتسمم صح؟ بس لو خيروك إنه تاخد كاسة مي بتحط فيها زيت وتشربها، أو كاسة زيت بتحط عليها حليب وتشربها. يلا. okay يا جماعة قررت أشرب مي مع زيت. عن جد يا جماعة هي بدها تموتني، ما بتعرف شلون. شوفوا يا جماعة بربي هاي المي، ما بعرف شايفين هاي المي وهي الزيت، طبعا بتعزل عن بعض، المي والزيت بيعزلوا عن بعض، تحطوا مي وزيت رح يعزلوا. بس اكيد ما راح اشربها كلها، ما راح اشربها كلها، بشرب شوي عشان انفذ التحدي. ما لها ريحة، لا ما لها ريحة. بسم الله الرحمن الرحيم. برجع بس اغسل ايدي.